اجون الناس قالوا حرب مو انت ملك العماير، قلت لهم صدق كذب ولا غير انا حرب ملك العماير، انتم تحجون صدق؟ اتحدى واحد يطب للعماير، انا حرب ملك العماير، العماير مسجله باسم حربي يا حبيبي انت، انا العماير حافظها دربونه دربونه. ولكم شنو حسبالكم انتم من العماير؟ غير انا حرب ملك العماير، هنا انا كافي يا ولد اغنية الحرب يا اغنام. ايش عبالكم الشيخ ما يرجع لكم بعد؟ ايش عبالكم؟ يعني عبالكم سحبت روحي؟ ما اسحب روحي انا حبيبي. انت سايق جربه. تريد تصير قوي بالمواجهات القريبة؟ وصلت يمي، كل اللي عليك تاخذ تخطيطات حربة. اول ما شو تسوي؟ peek سريع وترد، والنوب شو تسوي له؟ peek سريع وترد، والنوب تفتر له ويجي هذا يكتلك النغل ابن النغل. وانا اسف جدا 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 وحقك علينا. هنا لا طاير بالزلاج وطلع واحد قدامك، كل اللي عليك تنقز لي فوق تحول على السلاح الثاني راح يكتلك بسهولة. شنو انت مثلت هذا؟ شنو انت مثلت هذا؟ يعني حرب وكض الباب مال العماير، دخيل الله يعني ايش راح يصير؟ هاي اقوى ردة فعل عندي، ازرف الحائط واعوف اللاعب.